Dans cette vidéo, nous allons voir ensemble le doigt à réciter ou écouter chaque matin. Ce doigt permet de se connecter à l'énergie spirituelle universelle permettant de réussir sa journée, d'avoir le dessus sur les difficultés de la journée. Sa récitation régulière renforce le psychisme, donne de l'assurance, de l'optimisme, apporte la chance du jour selon les réalités de chacun. À réciter chaque matin après le lever du soleil trois fois ou 33 ou 99 fois. Mais dans cette vidéo, nous allons le répéter 33 fois pour permettre à ceux qui vont prendre option d'écoute. Pour les permettre d'écouter avant de se rendre au travail ou bien sur la route lorsque vous vous rendrez à votre lieu de travail. Voici le doigt. Je vous souhaite une très bonne écoute. وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوحيد الإيمان. يا رب، يا رب، يا حي القيوم. يا ذو الجلال والإكرام. أسألك يا رب العرش العظيم، أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان. يا رب، يا رب، يا حي القيوم. يا ذو الجلال والإكرام. أسألك يا رب العرش العظيم، أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رب جبريل، وميكائيل، وإسرافيل، وعزرائيل. وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والإكرام أسألك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والانجيل والفرقان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم أرزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الايمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رب جبريل وميكائيل واسرافيل وعزرائيل وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ومنزل البركات وتوراة وزبور والإنجيل والفرقان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوحيد الإيمان يا رب يا رب يا حي القيوم يا ذو الجلال والاكرام اسالك يا رب العرش العظيم ارزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك يا ارحم الراحمين